الفيديو ده انا عايزكم تتابعوه للنهايه عشان هتفاجئوا بسعر التليفون الرائع اللي هنستعرضه مع بعض النهارده من شركه شاومي. ريدمي نوت 11 تي برو بلس. الاسم طويل ولكن امكانيات جباره رائعه على سعر قليل جدا، هتعرفوه في اخر الفيديو. تابعوا معانا استعراض التليفون اللي معانا النهارده الرائع جدا، شاومي ريدمي نوت 11 تي برو بلس. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. جايب لكم في الفيديو بتاعنا النهارده تليفون من التليفونات الرائعه اللي نزلت مؤخرا ويا رب تنزل في مصر. سعره رخيص جدا، امكانياته جباره، فعلا اقل ما يقال عليه انه تليفون وحش رائع بمواصفات جباره وسعره قليل في ايد ومتناول كل المستهلكين اللي موجود في السوق المحلي. التليفون اللي معانا النهارده هو شاومي ريدمي نوت 11 تي برو بلس. الاسم طويل ولكن التليفون دوت فيه مميزات رائعه جدا وسعره في متناول الجميع. خليكم معانا عشان نستعرض التليفون ده وشوفوا الفيديو للنهاية عشان تعرفوا السعر بتاعه المفاجأة للجميع. وزي كل حلقة مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. وادونا تعليقاتكم سواء للحلقة دي او الحلقات اللي فاتت او اللي انتوا تحبوا تليفونات تحبوا تستعرضوها. صندوق الوصف او ديسكريبشن بصوا عليه، هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا لمعدات وحاجات كنا استخدمناها او شفناها وعليها اوفر، اشتروها دعما للقناة. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون الفوق الرائع من شاومي ريدمي نوت 11 تي برو بلس. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 24 مايو وطرح للبيع 31 مايو على النطاق العالمي. اما مصر فما فيش خبر رسمي يؤكد موعد صدور التليفون عندنا هنا في مصر، ولكن الاشاعات بتقول ان هو ممكن في شهر 8 او 9 ان شاء الله. التليفون ابعاده 163.6 في 74.3 في 8.9 ملم، وزنه 198 جرام. التليفون دوت قابل ان هو ياخد شريحتين اتصال ومدعم باي بي 53 المقاومه للغبار ورذاذ الماء. من امام بيحاط بطبقه كورنينج جوريلا جلاس، اما من الخلف بلاستيك والفريم من الالومنيوم. نيجي بالنسبه للشاشه، الشاشه من نوع الاي بي اس ال سي دي 144 هرتز التردد بتاعها، وده تردد قوي. بتدعم اتش دي ار 10 وبتدعم الدولبي فيجن، والنتس بيوصل ل 650 نتس. مواصفات للشاشه رائعه جدا. المساحة بتاعتها 6.6 انش بقوة استحواذ 85.1%. نيجي بالنسبة للريزوليوشن 1080 في 2460 بكسل بقوة 407 بي بي اي. السيستم اللي هيبقى مشغل ليها هيبقى اندرويد 12 بام اي يو اي 13. بالنسبه للبروسيسور يبقى ميديا تك ديمينستي 8100، المعتمده بتاعته 5 نانومتر، وده زي ما انتم عارفين ده ثماني النواه. الاربع كرات الرئيسيه او القويه بتبقى بقوه 2.85 جيجا هرتز كورتكس اي 78، ده المسمى بتاعها. والاربع انويه الموفره بتبقى بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس اي 55. بالنسبه للجي بي يو وحده رسوميات مالي جي 610 ام سي 6. للاسف التليفون ما بيدعمش كروت الميموري، ولكن بينزل له ذاكره 128 جيجا بايت و256 و512 جيجا بايت. بيدعمهم رامات، لا اما 8 رام لا اما 12 رام حسب اختيار حضراتكم في التليفون. الذاكره بتاعته من نوع اليو اف اس 3.1. نيجي بالنسبه للكاميرات، فالكاميرات تريبل او ثلاثيه. الكاميرا الرئيسيه العريضه 64 ميجا بايت، فتحه عدسه 1.8 بتدعم البي دي اي اف. اما الكاميرا الالترا وايد او العريضه اكتر فهي 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.1 وبتدعم اوبتيكال زوم اكس 2. اما الكاميرا الماكرو فهو 2 ميجا بكسل بقوه 2 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2. نيجي بالنسبه لل LED فلاش، بيدعم ال HDR والبانوراما.
تصوير الفيديو، بيدعم لغايه تصوير 4K بفريم 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي، فهي المنتصف في الاعلى، قوه 16 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.8، وبتدعم تصوير فيديو 1080 بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. اما بالنسبه لللاود سبيكر فهو استيريو من الاسفل ومن الاعلى، وبيدعم تركيب جاك 3.5 وبتيجي معاه في العلبه. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث باحدث حاجه الفيرجن 5.3، الجي بي اس باحدث حاجه ودول باند كمان، الان اف سي موجود، والانفراريد برضه موجود، والراديو للاسف مش موجود، اليو اس بي تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، البصمه هتبقى جانبيه في زر الباور، ومتواجد في كل السنسورز الموجوده في التليفونات الثانيه. بالنسبه للبطاريه 4400 ملي امبير، معاه شاحن فاست تشارجنج سريع قوي 120 واط، بيشحن 50% في 10 دقائق و100% في 19 دقيقه بالظبط. بيدعم بمسمى يو اس بي باور ديليفري 3.0. بينزل منه الالوان بلو، الازرق والسيلفر والبلاك او الاسود، والسعر بتاعه عشان افاجئكم ان هو نازل ب 300 يورو، يعني 6000 جنيه قبل الضريبه وقبل الجمارك، ده لو نزل مصر. وهيبقى تليفون فيه امكانيات جباره فعلا بالقوه دي، مع سعر رائع جدا في متناول الجميع. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه بتاعتنا. يا رب اكون قدرت اديكم او اوفيكم المعلومات اللازمه اللي تقدروا بناء عليه تقدروا تقرروا شراء او عدم شراء التليفون دوت. مش هنسى زي كل مره في نهايه الحلقه واوصيكم سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهرد عليكم على طول. بصوا في صندوق الوصف هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا لمعدات عليها اوفر ومعدات جميله، خشوا واشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.